يابا السلام عليكم. وعليكم السلام يابا. شنو شكو دق علي من الصباحيات؟ خب ماكو شي. اني اريدك بسرنهوك، تعال بسرعة. ولك يا سرناك يا جزار بدي اشرب شاي. انشب راسك يقول طوبة كاور، عوف الشاي وتعال. بعد ما اجي ابن الزقه. او هاي فوقالك، تعال ابو الوسخ. يلا منتظرك بسرنهوك، تعال بسرعة جيب ال bandage وتعال. يلا بشرفك ماكو بس اندومي. انت غبي وهذا ال bandage. ها شلون اجيبه يعني؟ لك انت فاهي جيبه بسيارة وتعال. ما اعرف اسوق. لك من ام داك ها وام دا طببك بال team. اركب بايسكل وتعال بسرعة. لك والله اريد اروح البيت اخذ استكان شاي. لك وقت شاي هسه خرب بيك. لك البراسيتول وينه؟ ولك ابن الدرام شو تسوي بالبراسيتول؟ خب ما تريد تكبسل. شوف الفاهي ولك راسي يوجعني. وانا شو علي براسك؟ مو قلت لك تعال. شو اسوي هسه؟ من خرب بيك جيب ال bandage تعال، لا لعب الحذاء مالي على ظهرك. خوش.